تغلط على الدنيا تريدها تعليك؟ هي الدنيا دنيا، الدنيا شعليها، دنيا شنو الرايد منها؟ بس تطيك، ما تطيك اذا ما انت تطيها. انا الحمد لله زين باحسن حال، حياتاني مشاكل ابد ما بيها، بس شوية ضيم وقحفنا جروح على شوية هموم وعاده مشيها. عادي هاي كلها. هذني وفوقهن مخلوط سم وسم. يا الله. هذني وبس، بعد ما عندي شي بيها. ها لا انسى ظلت حرقه عندي هنا، هاي النقطة اسف كنت ناسيها. الله اكبر. انا الدنيا جتني جروح منها هواي. يا الله. لا اوصل طبيب ولا اداويها، مو بس طوب يطب جروحي 100 طوب، شنو انت شعبالك عود اداويها؟ الله اكبر. عندي جروح يمشن على الحفاي حتى مبينات بطول رجليها، انا وعيني ايش كثر ياما قعدنا هواي مقابيل المراية اقعد وحاكيها. لا ترفين دمعك للزمن ضميه، مصلاويه صير الدمعة وفريها وفريها، اكض عين من اذنها من اذنها، بحيث تدري شلون مثل الطفل الصغير انا وصيها. اقول لها دموعك ذهب لا تبكين، بالك عالتنك بدموع تذريها. الجرح ماتت ابرته ما تخيطه، ما تخيطه، الجرح ماتت ابرته ما تخيطه، ايش عجب مرعفته جرحي ما تخيطه، جيت تسعوف رد تشوف بينزوف حتى تروف، ليش تعوف؟ الجرح متعمد انت ما تخيطه، انهجم بيتك على هالقابليه. يا الله.